ضيفتنا للساعة الثانية وقت اللي تحضر بحثنا رئيسة الحزب الدستوري الحر السيدة عبير موسي. أهلا وسهلا، مرحبا. عسلامة، مرحبا بكم بكل مستمعي جغرافيا. هو مع الكاسكيت نتاع رئيسة الحزب الدستوري الحر اليوم صاحبة أكثر عدد قضايا مرفوعة ضد أحزاب على الأقل على خاطر تقريبا كل صباح واحد ينجم يقوم ينجم يحل الفيسبوك يلقى عبير موسي سنقاضي فلان الفلاني، سنقاضي الحزب الفلاني، سنطالب بحل الحزب الفلاني. اليوم مطالبين بحلين على الأقل زوز أحزاب، تحكي على حركة النهضة وحزب التحرير مؤخرا، شاكي برئيس الحكومة وشاكي بعدد آخر من الأحزاب والشخصيات الموجودة في البلاد. حتى لتوا قداش من قضية عبير موسي؟ والله ما عملناش الإحصائيات لأنه لازم يدخلك في جناز. لا تو أنت قدمت هكا تقديم زعما فكاهي واحد، لا مش فكاهي، لكن شوف يا زهير هو واقعي ويدمي القلب. بالك شي كثر الهم يضحك، ما هذا هو. لا هذا هو لأنه احنا علاش نلجؤوا للقضاء رغم أنه عارفين اليوم اللي ما فماش تجاوب من القضاء، وذي توا ولات حاجة ظاهرة وواضحة للعيان، مش باش نجي نقولها أنا. لكن أولا لأنه فما حاجات اللي وقت اللي أنت تندد بها يلزمك تمر إلى المرحلة العملية. تو احنا نبداو بآخر حاجة اللي هي المراسلة اللي بلغناها البارح لرئيس الحكومة، ونعرفوه له باش يقراها له باش يجاوب عليها كما العادة. طالبناه فيها باش يفعل صلاحياته نتاع الفصل 28 من مرسوم الأحزاب نتاع 2011. المرسوم هذايا ما عملناهش احنا كما قالوا هما جماعة النظام البائد والديكتاتوري، عملوه هما المستنيرين نتاع الديمقراطية وحقوق الإنسان. المرسوم هذا يقول اللي يلزم أي حزب يتوجد في تونس ما تكونش لا برامجه لا أنشطته ولا خطابه ولا تحركاته مناهضة للنظام الجمهوري، وتكون مؤسسة على تفرقة دينية ولا على أساس ديني. يظل هذايا واضح. الفصول 3 و4. اليوم وقت اللي تلقى أنت في وسط التجاذبات والتناحرات وقانون مالية وتنظيم سري وسترات حمراء عليك وتحكيوا فيها وهذايا الكل، يجي من غادي في غفلة من الزمن يجي الحزب هذايا شكون نزل له على الزر المدة هذه ويخرج بيان صحفي حزب التحرير ولاية تونس. شو يقول لك احنا توا سنعمل لتغيير نظام الحكم لنظام اللي يطبق الشريعة ويعمل حملة سياسية وما أحسن من الله حكما ودولة الخلافة، ويحكي بلغة أهل القوة ويحكي بلغة نتحرر من الطاغوت الطاغية ولا الطغاة. اللغة هذه هي لغة داعشية، هذه نعرفوها اللي هي الطاغية والأمور هذه. توظيف الدين واللعب على المشاعر الدينية في الوقت هذا اللي المواطن التونسي محبط. هو الإنسان بصفة عامة وقت اللي تجيه إحباط وتتسكر الدنيا قدامه معروف يرجع إلى الله، ومعناها ديما يستغيث بالقوة الإلهية. إذا الناس هذوما يحبوا يلعبوا على مشاعر التوانسة وعلى المشاعر الدينية، وعلى انه راهو في الدنيا ماكش باش تلقى حتى حل في أنظمة سياسية اللي تخرجك من هذا الواقع. اي جاو يا جماعة باش نخدموا دولة الخلافة على المنهج النبوة، وتلقى تعليقات حل توا انت صفحة يقولوا لهم سنهدمهم هدما، والخلافة ما تجيش بالكلام تجي بالتحرك. هذا شو يتسمى؟ هذا يتسمى دعوة للعنف، دعوة للإرهاب، دعوة للانقلاب على الدولة المدنية والنظام الجمهوري. والجماعة اللي جاونا بعد 2011 وبشرونا بالدولة الديمقراطية وبشرونا بحقوق الإنسان، والبارح ذكرى 70 للإعلان العالمي لحقوق الإنسان، في سبات عميق كالعادة كما في 2011. هما في سبات عميق قاعدين يتعاركوا، أنت تجمعي، أنت ثوري، أنت كنت هنا وأنت كنت غادي، ونلقاو وقتها تغلغل الارهاب والناس مشيت تذوب في الكوليسترول، واليوم نلقاو الجبال نتاعنا مغلغله بالارهاب. احنا كحزب سياسي وطني يعني احنا نتحركوا في كل المستويات، ما يغيب علينا شيء. اذا كان نناقشوا الاقتصاد ما ننساوش السياسه، كان نناقشوا السياسه ما ننساوش حقوق الانسان، وكي نناقشوا حقوق الانسان ما ننساوش شنو اللي قاعد يصير اليوم لهدم الدوله التونسيه. يعني ابسط واجب لينا هو انه نلجؤوا الى السلطه المختصه، لأنه المرسوم اللي عملوه متاع 2011 حتى طرف ما ينجم يقوم بإجراءات حل حزب سياسي إلا رئاسة الحكومة. فتواجهتوا برسالة تطالبوا فيها رئيس الحكومة باش يحملوهم مسؤوليتهم التاريخية، لأنه رئيس الحكومة والسلطة القائمة بصفة عامة مهمتها حماية الدولة التونسية الحرة المستقلة في الموضوع المدنية. ما عنده ما يصير. احنا قدمنا
هاكا هبطنا لكم المراسله بالديشارج، وريناهم اللي راهو فما التصويره نتاع دوله الخلافه، اعطيناهم نسخه من البيان الصحفي بالكشي ما عندهمش منه، لاهين المده هذه يكونوا في احزاب، ولاهين المده هذه يخدموا في حمله انتخابيه سابقه لاوانها وشويه شعبويه وشويه سطوه على مشاريع سابقه نتاع غيرهم. قلنا بالكشي سيد رئيس الحكومه خلينا نحطوا له قدامه ملف فماشي ما يتحرك، خاصه وانه سابقا تحركوا ضده الحزب هذايا في يعني درجه معينه نتاع تنبيه وكذا، ومن بعد اندثرت الامور ورجع وكأن شيئا لم يكن. هذا نراوه واجب وطني لينا ولغيرنا. اي ولكن استمعوا اليكم على الاقل ولا لا معناتها في المراسله هذه طبعا احنا البارح اودعناها. بالنسبه للشكايات الاخرى المراسله بالنسبه لكم راسلتوا فيها مش القضاء المره هذه، راسلتوا فيها رئيس الحكومه مطالبينه بتنفيذ القوانين، تفعيل صلاحياته المبينه بالفصل 28 من مرسوم الاحزاب اللي خول له انه كي تصير مخالفات من هذا النوع عنده فما تنابيه يعملهم، فما طلب تجميد يعملوا، تعليق نشاط الحزب وصولا الى الحل. طيب. ومش هذه اول مراسله خلينا نذكر، لانه عملنا له مراسله طالبين حل اتحاد القرضاوي هكا نتاع اتحاد علماء المسلمين، وقتها في الصيف عملوا البرنامج يقريوا في البيعه ويقريوا في اهل الذمه والحل والعقد وهذاك الكل، وقدمنا قضيه استعجاليه وقتها للقضاء لايقاف البرنامج نتاعهم، واليوم الى اليوم لا حياه لمن تنادي. والاتحاد هذاك اللي هو قنبله موقوته واللي هو ذراع نتاع تنظيم الاخوان، لانه اعضاء مجلس الشورى كلهم اغلبهم فيه قياديين، وعلى راسهم الشيخ نتاعهم اللي ولا استاذ اللي هو مساعد القرضاوي، واليوم لا حياه لمن تنادي. اليوم عندنا التاريخ سيسجل انه عندنا سلطه سياسيه تتخاذل في حماية الدولة المدنية، الدولة الحداثية، وفي حماية النظام الجمهوري. والناس هذوما الناس الكل تعرفهم اللي عندهم أزرار متاع عنف وما تعرفش عليها وقتاش الأزرار هذه يتم الضغط عليها. وبالتالي إذا كان السلطة ما تتصدى لهمش بالقانون، احنا مانيش طالبين لا تجني لا حد شيء، إذا ما تتصديش بالقانون وتطبق القانون راهي تعتبر زجت بالشعب التونسي وبالأمن القومي التونسي في المحرقة، وهنا الناس كل تتحمل مسؤوليتها التاريخية والسياسية والقانونيه. دونك اليوم لو كان نعملوا هكا فيسا تلخيصا صحيح من بكري يمكن عملتها هكا في قلب كما بالحق اليوم ماذا بينا نعرف اليوم عبير موسي والحزب الدستوري الحر شاكي بحزب التحرير، شاكي بحركه النهضه، شاكي برئيس الحكومه، نعم شاكي بشكون اخر؟ سهام بن سدرين هيئه الحقيقه والكرامه. اي ها نعطيك شكايتنا احنا في اي اطار، يعني مانيش نتجناو على حتى حد ونمارسوا في دورنا كحزب سياسي معارض. احنا الحزب السياسي الحزب الدستوري الحر اعلنا اننا نرفض الانصهار في هذه المنظومه وبحث عن مواقع في هذه المنظومه، لان هذه المنظومه داخله على المنظومه الوطنيه التونسيه وجات لتقويض اسس الدوله الوطنيه اللي بناوها الزعيم الحبيب بورقيبه ورفاقه ووصلوا فيها رجالات الدوله فيما بعد. دونك اليوم باش نلقاو عندك حطوا لنا هذه ما يسمى هيئه الحقيقه والكرامه، احنا نزاعنا معاها من 2016 مش اليوم في حمله انتخابيه والا بعد ما تسدت في وجوهنا الافق كما برشا ناس. احنا من 2016 ملي دق ناقوس عدم شرعيه تركيبتها تحركنا، ويوم 9 ديسمبر 2016 كان اول يوم وجهنا فيه عدل منفذ لهذه الهيئه. عملنا سلسله من التقاضي ابتدائي واستئنافي وعندنا قضيه تعقيبيه في الافق، مازالوا كيعلمونا بالحكم وباش نعقبوا. واليوم باش نلقاو رواحنا امام صمت رئاسه الجمهوريه اللي توجهنا لها برسائل، امام صمت رئاسه الحكومه اللي توجهنا لها، امام صمت الكتل النيابيه اللي كانت غارقه في العسل نتاع التوافق. وقت اللي اعطيناهم مشاريع التنقيح نتاع القانون واعطيناهم قلنا لهم راهي كارثه وراهي قنبله موقوته، راهو فيها تعويضات وراهو فيها ايدينا للناس وراهو فيها ايدينا لتاريخ تونس وراهو فيها تحريف تاريخ، ما سمعوناش. اليوم شو يصير؟ وقت اللي مجلس نواب الشعب يرفض التمديد لهذه الهيئه ومن بعد يقع اخذ ورد، الحكومه تبعث لها من الاول مراسله وتقول لها اعطيني اوراقك ودنيتك وتقريرك المالي قبل 31 انتهى الموضوع. انتر تدخل الصفقه ما بين رئيس الحكومه وتنظيم الاخوان لبقائه على راس الحكومه، يولي يسكت على هذه الهيئه، والهيئه لليوم تواصل في اعمالها بكل صفاقه وبكل تحدي وخرق للقانون. يعني فما قانون فيصل بيناتنا. اليوم الهيئه هذه لا عندها قرار نتاع تمديد منشور في الرايد الرسمي،
ولا عندها اوتوريزاسيون من عند مجلس نواب شعب، ولا عندها حتى وثيقه قانونيه تبرر مواصله نشاطها، ونتحداها تجيب وثيقه قانونيه. من شنو مستفيده الهيئه هذه؟ مستفيده قال شنو؟ مجلس نواب الشعب هذاك بعد ما لجأت له وحكمته وجاء التصويت مش كما هي كانت تتصور، لا ماهوش قرار وما عندوش صبغه قانونيه، اي هو ما عندوش صبغه قانونيه، وانت ما فما حتى شيء زاد في الرايد الرسمي ينهي اعمال الهيئه، وما فما حتى قرار اللي مدد اعمال الهيئه. يعني هي تحكي على الرايد الرسمي، قرارها اللي هي اخذته، ما نمشيو معاها احنا في اللوجيك. انا سيده نفسي لا بما انه مجلس النواب لم يصدر، على الاقل رئاسه الحكومه لم تصدر شيئا في البيان. خلينا نكونوا واضحين. شوف انت وقت اللي تمشي للمحكمه سيء قبلت المحكمه، مش نمشي للمحكمه ومن بعد نجي للقاضي وقت اللي الاجراءات ما تعجبنيش ونتراجع. هي من الاول كان جات سيده نفسها وغير ملزمه بعرض قرارها على مجلس نواب الشعب، راهي خذت قرارها وطبقته وفات الحكايه. لكن هي طبقت الفصل 18 من قانونها اللي يلزمها بعرض القرار لمجلس نواب الشعب، وحضرت هي شخصيا وجماعتها، وعدينا ويكاند نسمعوا في الفضايح ونسمعوا في كل الحكايات هذيك الكل. في الاخر صار تصويت. اليوم إذا أنت في مؤسسة اليوم يعني في دولة تحترم نفسها وتقول على روحها اللي نظامها برلماني ولا شبه برلماني، المؤسسة البرلمانية التشريعية تصدر يعني ترفض قرار معين ويصير تصويت ومن بعد تجي جهة أخرى وتقول هذاك ما عنده حتى قيمة قانونية، معناه ولينا ما عادش في دولة، ولينا في غابة. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية نمشي معها أنا لتوجهها هي الكل، ما هي تقول لك ما عنديش قرار ينهيني، عندك شي قرار يمدد لك، باش تقول لي قراري اللي خذيته يلزمو تنشر في الرايد الرسمي، وينو عندها قرار هي يمدلها ومنشور في الرايد الرسمي وفيه احترام المده القانونيه اللي اعطاها لها الفصل 18 ما عندهاش. يعني اليوم هي اليوم تحطينا في وضعيه اللا دوله، لا قرار في الرائد الرسمي لا بالتمديد ولا بعدم التمديد. اذا شنو نعملوا لهنا؟ نمشيو في الاربع سنين اللي قالهم القانون. قضيته طبعا لهنا قاضينا رئيس الحكومه لانه هو المؤتمن على المؤسسات العموميه وعلى الوزارات اللي هي قاعده تتعامل معاهم وعلى الاحالات اليوم اللي قاعده صايره معناها خارج الاجال القانونيه والتلاعب برقاب العباد واحكام نتاع معناها احالات طبقا لفصول قانونيه نتاع 20 سنه ونتاع مدى الحياه يتلاعبوا بها. وما قال شنو القانون يحمينا وما نحترموش اتصال القضاء وما نحترموش سقوط دعوى مرور الزمن والاحاله ما تعملهاش نيابه عموميه نعملوها احنا وما عندكمش الحق تستينفوا وبرا وامشيوا اشكيوا كان عجبكم خاطر القانون اللي عمله المجلس التأسيسي اللي متكون في اغلبيته نتاع خوانجيه عمل هكا. واليوم يعطيونا محكمه دستوريه الناس تطعن قدامها، لا ما عندناش محكمه دستوريه، اعطيونا ملجأ نطعن فيه القانون. قانون لا تطعن فيه ولا تخرقه ولا تجرح ولا تعمل حتى شيء كيف ما هو. احنا هذا نعتبروه وتعتبروا الاتفاقيات الدوليه جريمه ضد الانسانيه. تشد انت مواطن تحرمه من كل ظروف التقاضي والطاعون والدفاع عن نفسه وتسلط عليه احكام تحرمه من كل الاجراءات وبعد تقول له هذاك الموجود. ديما يجي لبالي سؤال كمان كمان زهير لانه اليوم الصباح تحولنا لفرقة الشرطة العدلية بالمدينة ولا. تمت دعوتنا القضية اللي قدمناها ضد يوسف الشاهد وأدلينا بأقوالنا طبعا في المسألة هذه والملف باش يرجع للنيابة العمومية. إشكايات الآخرين اللي تقول لي قدمنا شكايات ضد تنظيم الإخوان باعتباره عنده علاقة وطيدة بالإرهاب وبالتنظيمات الإرهابية والشخصيات ذات العلاقة بالجرائم الإرهابية. وجيت بحذاك في البلاتو هذا وحليت صفحة اتحاد القرضاوي وشفت قيادات التنظيم الاخوان الدولي اللي بجنبهم الغنوشي ومع هذاك ما يتحلش. قضيه قدمناها من 19 ديسمبر 2017 ما تتحلش. قدمنا القضيه نتاع التمويل القطري اللي اليوم يحبوا يدخلوه بطريقه اخرى. اليوم وقت تقصت عليهم السبيله مباشره وفاقه العباد يحبوا عن طريق التعويضات وصندوق الكرامه اللي هو باش يجيب المال الخارجي يعاودوا يدخلوا التمويل الاجنبي باش يمولوا به الحمله الانتخابيه نتاعهم. قدمنا قضيه في ظلوحهم في تسفير شبابنا البؤر التوتر. يا اخي فما دوكيومنتير تعدى قدام الناس الكل ارهابيين مسجلين خطر عند فرقة مقاومة الإرهاب ومعروفين عطاوهم باسبورات بموجب العفو التشريعي العام بعد 2011 مشاو اقترفوا جرائم إرهابية
وتم تسفيرهم ومشيوا لبلدان اخرى وسال الدم وجاوا اعترفوا قالوا راهو ايامات حكم النهضه هالتنظيم الاخوان هذايا راهو كان مباح، راهي حكومه الجبالي والعرايس كانت تحمي فينا، راهي كانت الخيام الدعويه راهي موجوده على قارعه الطريق، جابوا اولياء يبكيوا على اولادهم، مشاو يشكيوا على الباسبورات، مشاو يشكيوا على بناتهم اللي باش يسفروهم، والحكومه سهلت الموضوع. من بعد يتحل الملف هذا ونمشيو نبحثوا اكثر من 8 سوايع في فرقه العوينه نتاع الفرقه الوحده الوطنيه للبحث في جرائم الارهاب، ومن بعد يقولوا لنا رجعناها للنيابه العموميه لاتخاذ ما تراه صالحا. اتصلنا بسي سفيان السليتي الاسبوع الفارط قال لنا شوف معناها رب عذر اقبح من ذنب، والله لاهين بقضايا الموقوفين، قضايا السراح هذوما راهم يبتاو. وانت علاش خليتهم بحال سراح؟ انت علاش؟ معناها انت القضيه اللي تحب تراقدها ما تاخوش فيها بطاقات اللازمه القضائيه، وقال شنو احنا لاهين بالبطاقات نتاع القضايا نتاع الموقوفين، وطلعوا علينا جمعه اثنين اخرين وتو ناخذوا الاجراءات وراه احنا نخدموا في اطار الاستقلاليه. يعني اليوم الحزب الدستوري الحر اللي قاعد يعمل فيه معناها ونبه له عنده اكثر من عامين، اليوم الناس كل وقفت على كلامنا، اليوم الناس الكل مجمعه انه النظام السياسي هذايا هز البلاد للهاويه. واللي نشوفوا فيه البارح في مجلس نواب الشعب وقانون الماليه اللي متعدي بتلك الطريقه والسياحه الحزبيه والاحزاب نتاع الاندماجات وامناء عامين، ناس هذا عمل شكايه، هذا هرب، هذا جاي، هذا مشي، هذا رئيس حكومه اليوم مجند ناس باش يعمل حزب، والحزب هذا قال شنو باش نجيبوا 109 صوت، ونعرفوا رانا الكواليس في الجهات كيفاش قاعدين يجيبوا في العباد والاغراءات والوعود والدنيا هذه الكل. راهو وصلنا الى تحت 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 القاع مسيناه ودخلنا فيه. الناس الكل تقول لك البلاد داخله في حيط، الحيط دخلت فيه وتنقبل الحيط ومشيت للحيط اللي بعده وما عادش فيها معناها امل. الناس يلزم اليوم تفيق على رواحها وتقف الوقفه حازمه لتطبيق القانون، ما طالبين شيء. طبق القانون. أتوا الأحزاب والتنظيمات والشخصيات واللوبيات والناس الكل اللي مساهمة في الدمار الاقتصادي والاجتماعي والسياسي توا حدا وحدا القضاء يجيبها. اما كي تتستر انت والا تجي قضيه كيما نتاع التنظيم السري اللي احنا حكينا نعرفوه، التنظيم هذايا عنده تنظيم سري، ونعرفوا قضايا باب سويقه، ونعرفوا الذبح اللي صار، ونعرفوا تفجيرات سوسه، ونعرفوا الدنيا الكل. يتجبد في وقت معين، الاعلام يقعد يحكي عليه شهر، يخرج رئيس الجمهوريه يعقد مجلس امن قومي، ومن بعد وين يمشي نفس البقعه اللي احنا بعثوا لنا شكايتنا الفرقه نتاع مقاومه الارهاب اتوا تسمع وتوا ترجع تحقيقات الاوليه. وقت اللي تجيب انت مواطن تونسي اليوم عمل عركه مع جاره، تشوف انت الصرامه وتشوف ايداع جلسه وتشوف محامين وتشوف تقاضي وقضايا تهم الامن القومي وتهم الامن العام وتهم سياده البلاد، نتعاملوا معها احاله في حاله سراح، وعيط له باش تسمع العارض، ومن بعد شهرين نسمع المشتكى به، وبعد 3 شهور نعمل حفظ، وبعد 4 شهور نخرج نقول لك شنو صيفتك. راهو ولا شيء معناها بالمكشوف. راهو فيه القضيه اللي عملناها ضد بن سدرين، الاخرى ضد الهيئه في القضيه استعجاليه طالبين تجميد الحسابات البنكيه. هذه تجي هيئه الحقيقه ما تحضرش في جلسه 5 ديسمبر، والتكسيك نتاع المحامين نعرفوه، راه محامي انا نحكي معاك بالتجربه، ما تحضرش نهار 5 ديسمبر، خلي يحضروا هما وخلي يرافعوا وخلي يشوفوا شنو عندهم. من بعد اش نعملوا؟ القاضي قلنا له راهي صبغه استعجاليه، احجزها للتصريح اثر الجلسه. لا، يمشي يحجزها نهار معناها هي 28 نوفمبر، يحجزها 5 ديسمبر، عطاهم في يدهم اسبوع، فكل اسبوع يمشيوا يعملوا نعرفوها التقنيه هذه نتاع قدم اعلام نيابه قال شنو فاتتني الجلسه واعمل حل مفاوضه. مشيو هذاك اش عملوا محاميه وحلوا المفاوضه، تاخرت 12 ديسمبر. اش مازال فيها استعجالي؟ 12 ديسمبر المحامين مقرفين البارح ومقرفين اليوم مقرفين غدوه نحضروا ما نحضروش، شنو اللي نعملوا؟ يعني هذايا شيء ولينا توا غدويك ما تنجمش انت تحضر لانه المحاماه في اضراب، والا تولي في مساءله مع مجلس الهيئه انك كسرت الاضراب، باش تتوخر القضايا ربما على حالتها تتوخر شي جمعه ولا جمعتين اخرين، وانتهى وافرغت القضيه من محتواها. قاعدين نخدموا على اساس التطويل والمماطله وربح الوقت، لانه كل واحد يرمي في الكوره لغيره. وكان نقول لكم معناها ناس في مخهم يقول لك يا خويا اجعل بلاهم على غير يديا ابعدوني انا،
انا ما ناخوش قرار، الاخر يمشي للاخر والاخر يمشي للاخر حتى يتبين الخيط الابيض من الاسود، وتظهر في الانتخابات شكون السلطه القادمه. وكان سلطه قادمه ماشيه في اطار حمايه امن البلاد والسياده الوطنيه، توا الدنيا الكل تتحل في نهار، وتوا الاجراءات الناجعه تجي في نهار. كان لا قدر الله على تونس قعدوا التنظيمات الارهابيه هما اللي مسيطرين، تونس تدفن معها الحقيقه وتدفن امال شبابها ونسائها والاجيال القادمه. لكن احنا اليوم نحكي معك كرئيس الحزب الدستوري الحر، لن نسمح بذلك، لن نسمح انه تونس تبقى ترزخ. يعني عيب عام 2018 ولينا نناضلوا ضد اخوانة البلاد، عام 2018 تقول لي حلنا دولة الخلافة والحكومة تتفرج ورئيس الجمهورية يتفرج والأحزاب السياسية تتفرج، ولا هي قاعدة تعمل في اللوبيات في مجلس النواب. باهي، خلينا نسأل شوية أسئلة تقريبا من نفس المنطق. أيضا عبير موسي كل مرة تجيب حدنا، أنت من أوائل من طلبتي بإلغاء الجمهورية الثانية، المرور أنت إلى من الجمهورية الأوائل من مطالبين بإلغاء نظام الحكم الحالي. نعم. لماذا تعتبرين ما يطالب به حزب التحرير انقلاب وما تطالبين به مشروع ولا بد من الذهاب إليه؟ والله سؤال حلو برشا. أسئلتي دي محلوة ما تخافش، نحضر لك الأسئلة الحلوة الكل. لا علاش؟ لأنه شتنا بين الدعوة مش للانقلاب إلى التخلص من نظام اللي يجيب الركوع والإملاءات الخارجية والجوع والفقر والتضخم المالي والإضرابات وتهديم أسس الدولة، لكي نعيد بناء الدولة المدنية الحداثية التقدمية البرجيبية، ونرجع تونس المزهرة بين الأمم عن طريق دستور يستند إلى دستور 1 جوان 59 في ثوابت الدولة الوطنية مع الإصلاحات السياسية الضرورية. وفرق كبير ما بين من يريد نسف الدولة التونسية وأسس النظام الجمهوري. الفرق شاسع. ليه؟ هو هم يراه إقامة دولة على طريقة، يقولوا ليه هي فما حاجة واضحة. ليه سامحني، أنت لهنا عندك نظام جمهوري، ناس تجي تقول لك احنا نحبوا نحيوا النظام الجمهوري ونأسوا دولة الخلافة على السنة كذا وكذا. على المنهج النبوي. وهو يليتهم المنهج النبوي، ما يعرفوا منه شيء. هما يوظفوا في مشاعر المواطن البسيط اللي ماشي في باله ربي والنبي. ما خدموها جماعة الإخوان في 2011 واحنا حزب ربي، واللي يصوتنا يدخل الجنة واللي ما يصوتناش يدخل النار. يعني فرق. احنا نحبوا نمنعوا الدولة الوطنية من براثن منظومة الخراب والدمار اللي حلت بها، وفما ناس تحب تستغل الديمقراطية بين ظفرين اللي موجودة واللي مكنتها عن طريق حكومة جبالي بالذات انها تعطيهم التأشيرة باش ينسفوا الدولة الوطنية ومكتسبات النظام الجمهوري ومؤسسات الدولة الحداثية. يعني احنا زوز مشاريع يعني متناقضة وبعيدة بعد السماع على الأرض، وكما قال السيد لكن احنا صادقين خطاني مش متوازيين بركة، لا يلتقيان وما تلقى لهم حتى نظرية. ولكن عبير موسي لو كان تسمح يجي نقول لك معناتها في نهاية الأمر وكأنكم تلعبوا على نفس التكتيك. ايش معناه؟ بمنطق انه صحيح ربما الناس هذوما حسب تحليلك انت الخاص اللي جاي تقولوا اليوم في جوهر فام في بوليتيكا، مش تحليلي الخاص، هذه حقيقه. طيب احنا ندعو لجمهوريه ثالثه والناس تدعو لالغاء الجمهوريه. هذوما انت تقول يلعبوا على المشاعر والاحاسيس نتاع الوضع الاقتصادي الاجتماعي المتأزم، بمعنى انه الناس كما قلت انت في حاله الازمه يرجعوا لربي. أنت أيضا تعتمد على نفس منطق أنه اليوم أزمة اقتصادية واجتماعية وحالة كبيرة تعيشها الدولة التونسية من الفقر وكذا، وتحب تقول أنه واقع الحال معكم قبل الخير وتتك على نفس المعطيات. شو الفرق بيناتكم؟ شوف ليلي، شوف المقارنه ساعه. توا المره الاولى قلت لك سؤال حلو، مي توا باش يولي بعد حلو. ليه علاش؟ لانه ما فما حتى وجه للمقارنه بيننا وبين هذه التنظيمات اللي الاخوان كي حكموا في عهد حمادي جبالي عطاهم تاشيره ليكونوا ذراعا له
وربما يحبوا المده هذه يختطفوا شويه اضواء باش يسيبوهم التنظيم السري. محمد الجبالي يجي يقول لك انا اول من صنفتهم ارهابيين. لا صنفهم على تنظيم انصار الشريعه، يحرز له صنفهم ارهابيين، ومن بعد ما عملوا لقاء باريس ومنعوهم، ولا راهي تونس طبعا ارتاحت من هذه الآفة. خلينا من هذاك. اليوم احنا مانيش نلعبوا على مشاعر التوانسه، مانيش نكذبوا على التوانسه. احنا اليوم الواقع هذا اللي موجود مش احنا اللي خلقناه. ما العام الاول يقولوا تركه الماضي، الثاني يقولوا موروث الماضي، الثالث يقولوا انتقال الديمقراطي مازال يقرا في الروضه. اليوم يا خويا الانتقال الديمقراطي قريب باش يبلغ سن الرشد. وينه هذا؟ هذا جاب الدمار، ما جابش انتقال ديمقراطي، جاب الفوضى، جاب التعامل مع الدولة بمنطق الغنيمة. اليوم شكون ينبش ويهبش أكثر من تونس؟ والخطر لهنا مش كان الداخل يحبوا ياخذوا الغنيمة. اليوم ولات تونس تفضلوا هاي في بلاتو، والدول ولا المصالح الخارجية تنهش فيها. وانت الوحيدة اللي قادرة تمنحها من هذا السيناريو. مش أنا في شخصي، التيار الوطني، الحزب الدستوري اللي هو تنجم تلوم عليه اللي تحب، إلا إنه وطني. باهي لو كان تسمح لي عبير موسي مثالش ايش قعد فيه الحزب الدستوري ولا التيار الوطني اللي تسميه انت البورقيبي؟ الحزب الدستوري تشتتتم معناتها ما نحبش نقول كيما اولاد الشكون، كي صغار الحجله خلينا نقولها بالحق. تشتتوا ولا ليه؟ تشتتوا ولا توا ما عادش نحكيو على تشتت، عليه هذاك كنا نحكيو عليه في 2011 مازال. خليني نقول لك انت وحدك جيتني مره البلاطو هنا قلت لي اشترهم ولا اكثر من اشترهم قلبوا الفيست. اي بسلامه، واللي مشاو للاخوان واللي مشاو لكذا وبسلامه وبسلامه. ايش المشكل؟ احنا تفرزنا مش تشتتنا، احنا تفرزنا. المزيه الوحيده، انا ما ديما يحبوا يقتلعوا مني حاجه ايجابيه بعد 2011. المزيه الوحيده اللي صارت لنا بعد 2011 على مستوى احنا عائلتنا السياسيه هي عمليه الفرز. اليوم ما عادش نحكيو على تشتت، لا كنا نحكيو على تشتت كي كنا قارين حسن النيه، انه ناس نواياها طيبه لكن مشكل نتاع خلافات وزعامه وانت تحكم وانا نحكم وشكون رئيس. لا اليوم تفرزت شكون كان في الحزب لأنه مقتنع بثوابت الحزب وبالدولة الوطنية وبالأفكار البورقيبية. الواقع فرزهم، المواقف فرزتهم. فما شكون أنت بيدك متهمينك بأنك زعامتية. ميساج خلينا نجاوب. فما شكون الميساج خلينا نكمل باش ما تبداش وكأنه جاي تعمل خطبة سيدة عبير مرافعة. أي ولا مرافعة ماك محامية. لا بالحق معناتها فما شكون أنت اليوم يتهمك أنك سبب في انه الناس خرجت من هذا الحزب، لانك ديكتاتوريه بالاساس، لانه افكارك هي اللي لازمها تمشي، واللي يتعارض معاك تقول له ديجاج وتجيبه على برا، وحتى كما جبتوش انت على برا هو وحده يفهم روحه ويغادر. تجي انت للونتين تقول لي انا فرز. شكون اللي فرز؟ هاني نقول لك ما قلتش انا فرزت، قلت الواقع فرز. وهنا اعطيني وقت خليني نفسرها كده للراي العام. شوف الفرز راهو الواقع هو اللي عامله مش انا. علاش؟ لأنه صارت عدة محاولات من 2011 لليوم. المحاولات الكل باءت بالفشل قبل ما تدخل عبير موسي كفاعل في الساحة. علاش؟ قل لي علاش. لأنه المدة الأولانية كنا نعتقدوا أنه مسألة شكون يترأس وشكون يشد القيادة وشكون يكون المرشح للرئاسية. لأنه للأسف الشديد فما بعض القيادات السابقة مشكلتها الوحيدة عندها سطر ناقص في السي في نتاعها تحب تكمله. شدت كل شيء الا رئيس جمهوريه سابقه. سي فؤاد المبزع كرم الله وجهه الوحيد باع الطرح في 2011 وخذا النقطه هذه في السي في. فما جماعه اخرين يحبوا يخلطوا، يقول لك انا نكمل السي في نتاعي، انا توا وزير حكايه فارغه، ورغم اللي توا هاكا الناس رضات بها. حكايه اخرى يحبوا الرئاسه. من الاول كنا كمال مرجان توا رضاه هو تقصد في كمال مرجان انت توا. لكن معناها بالاول كنا في بالنا الموضوع حد هذا، لكن الثوابت متفقين فيها الناس الكل. اليوم مش تلقى ليش نكذبوا على رواحنا؟ عبير موسي كشخص خليها على روحها، ماكش اليوم مطالب باش تقيم عبير موسي الشخص. انت باش تقيم تمثل الحزب، انت رئيسة الحزب. خليني نجاوبك. انت باش تقيم عبير موسي رئيسة الحزب الدستوري الحر. الحزب الدستوري الحر وقت اللي خذينا القيادة في 13 أوت 2016 حلفنا القسم وتعاهدنا الناس الكل على أن نقود الحزب على المنهج البورقيبي. وهنا بربي نقطة خليني نوضحها. اللي يقولوا لنا وليتوا تحكيوا على بورقيبة ومنين ليك بورقيبة وما تعرفوش بورقيبة وانتي بن علي. راهو احنا علاش نحكيوا اليوم على بورقيبة؟ لأنه هو بن علي مرحلة ثانية من الدولة الوطنية المستقلة اللي ما مسش ثوابت الدولة. دونك هو
موجود في وسط لا الثوابت نتاع الدوله والسياده الوطنيه ما تمستش. اليوم شنو نلقاو؟ نلقاو اللي جاوا بعد 2011 عندهم مشكل مع تاريخ تونس ومع الاسس، يحبوا يضربوا الاسس اللي هي البورقيبيه والمشروع نتاع دستور 59 نتاع المجلس القومي التاسيسي الاولاني. وبالتالي ولات عركتنا النموذج البورقيبي مع النموذج الظلامي ونموذج العملاء اللي جاو توا. هذاك علاش ولينا نحكيو بمنطق اشمل، بورقيبه في وسطه حقبات اخرى اللي هما ناس كملت بعده على المنهج نتاعو. اليوم اللي جاو مش على المنهج. اليوم شنو نلقى؟ اليوم نلقى ناس كانت قيادات في التجمع، وليت المحامي الرسمي ما نعرفش يبعث الفاتوره في الاخر ولا ما يبعثش، المحامي الرسمي تنظيم الاخوان. البارح حليت فيديو نسمع في شيء، وذوما بدلوا موقفهم، وذوما عملوا مراجعات، وذوما عملوا لنا جاو ضد قانون الاقصاء، وذوما يمجدوا ويعطيوا في تصويره يعني كبيره ياسر على تنظيم الاخوان. هذو ما ينجموش يكونوا تساتره بمفهوم الدستره، مش بمفهوم عبير موسي، بمفهوم الفكر البورقيبي. ما تنجمش تمجد الاخوان وانت يظل كاينهم ما يسمعوش في البلاتوات على التنظيم السري، ما همش قاعدين يسمعوا في الوثائق، مش قاعدين يراو فيهم مع القرضاوي، مش قاعدين يراو فيهم مع القيادات العالميه نتاع الاخوانجيه، مش قاعدين يراو في شيء. لا قال لك باهيين ومحلاهم، هذم تفرزوا وحدهم. دقيقة ما سامحني، يزينا من التاريخ عطينا الواقع اليوم. لا هذا ناس حتى بالتاريخ بن علي عفى عليهم يوم من الأيام، بن علي اقترب منهم في يوم من الأيام وحرق بذلك في يوم من الأيام. وقت اللي تونس احترقت بهم عاود خذا ضدهم الإجراءات. اليوم تونس محترقة بهم والعباد تخرج تدافع عليهم، فما فرق لأنهم أخذوا فرصتهم بعد 2011. احنا بينا انا واحده من الناس في التسعينات كنت طفله ما نعرفهمش، اللي كي جاوا بعد 2011 زادوا اكدوا الفكره اللي احنا عندنا عليهم نتاع التسعينات، زادوا اكدوها وبصموا عليها بالعشره وزادوا عليها ما اكثر. يعني انك تدافع عليهم اليوم بعد ما دمروا الاقتصاد وبعد ما دمروا الدوله وبعد ما دخلوا الارهاب وبعد ما عملوا هذايا الكل، تولي لهنا جريمه في حق الوطن وفي حق الفكر الدستوري. دونك الناس هذوما هم تفرزوا، احنا ما نحطوش يدينا معاهم. فما ناس اخرين خلينا نكمل لك الفرز. فما ناس اخرين يحبوا لانكولوغ إنودوغ. يعني بالنسبة ليه كان في الحزب مش على خاطر الفكر الدستوري والهوية والمرجعية والتاريخ لا لا لا، يعني المهم حزب أهو كمدني تقدمي فيه زايد عامر فيه هاني معاكم وكهو. هذايا زاد كيف مشاو للأحزاب هذيك نتاع لانكولوغ إنودوغ، أما فيها الرفاهية المنزلية، فيها الإمكانيات، وفيها السونداج اللي يحطها، وفيها التلفز اللي كل يوم تجيبها واللي ماخذة مونوبول. وفما ناس ظهرت فئة اليوم، فئة مستعدة تسبح ضد التيار. قداش هالفئة؟ الفئة اليوم الحمد لله على مستوى الهيكلة. أتوا باش نخرج نعطيكم الإحصائيات. الحزب الدستوري الحر وقت يغطي 100%. ليه عنا اجتماعات اللي باش يصير فيها هذايا الكل. كي نقول لك راني مغطي 100% من معتمديات البلاد، نخرج ونعطيها لك بالخريطه وبالاسم وباللقب وبالمقر وبكل شيء. اليوم الحزب الدستوري الحر قاعد يلم فكد ساترة اللي هما فكرهم البورقيبي ما حدوش عليه، فكرهم الدستوري محافظين عليه، مستعدين يسبحوا ضد التيار ومستعدين يعني يتحملوا وزر المواقف المعارضة جدا لهذه المنظومة. ومعاهم خليني نقول لك شكون معاهم. لحظة واحدة ونختم. شكون معاهم؟ وهذا هو نقطة قوتنا، أنه التوانسة الوطنيين اللي مش منضوين تحت أحزاب وما كانوش في الحزب معانا وما كانوش تساترة، اليوم ملتفين حول الحزب لأنه يمثل بالنسبة لهم طوق النجاة من منظومة ربيع الخراب والدمار وإرجاع المنظومة الوطنية. هذا اللي قاعدين نخدموا فيه. إذا الصورة تفرزت اليوم. إذا كان عبير موسي عاملة مشكل للناس، هي شنية؟ هي أنها شادة بيديها وبسقيها وبسنيها لكي لا يتم اختراق الحزب وتفكيكه كما عملوا مع الأحزاب الأخرى. لأنه أخطبوط الإخوان خدمته شنو في الساحة السياسية؟ فرق تسد، كل مجموعة يبعث في وسطها جماعته يفرقعوها ويفرقوها. محسوب كان عينهم عنا احنا ما نجموش بعثولنا وما نجموش يفرقعونا. ما نجموش يفرقونا علاش؟ لأنه لقاو قيادة صلبة، لقاو ناس مؤمنين بالمبادئ، ولقاو ناس ما هيش ريح تهزها وريح تجيبها، وناس فاهمة طرح. طيب عبير موسي، ولليوم الغدوة رانا ديما نعملوا في في النقد الذاتي والتنظيف لليوم الغدوة. عبير موسي معناتها ما تخافش انه غدوة الرأي العام زاد يقف عند فكرة برنامج حزب كامل.
انت مسميته الحزب الدستوري الحر. مش انا سميته، هو اسمه كيك. اي معناتها نحكي لك من منطق انه تاريخيته وجذوره وبرغبيته وبنعليته واللي تحب انت الكل، 100 سنة. وكانه قايم على برنامج محاربه الاخوان المسلمين. لا، محاربه المنظومه. برنامجه الكل هو تدمير حركه النهضه واقصائها واخراجها من البلاد. شو مشروعكم؟ شو برنامجكم؟ هاني نعطيك، احنا خرجنا حلولكم اللي غدوه تمدوها للبلاد. هاني نعطيك باش نعطيو الحلول الكل. اول حل هو مشروع الدستور اللي عملناه. انت بالعكس ريتا والاحزاب اللي تدور الكل معناتها الدستور تولد عنده 8 سنين، انت اليوم تحب تفسخه وتعاود من طبعا لانه ما هو احنا اليوم ريت مطالب اسلافنا، نريد برلمان تونسي ودستور تونسي. صدقني اليوم المطلب هذايا فالابل لتونس. نحبوا برلمان تونسي لا يخضع للاملاءات الخارجيه وما جاتش تركيبته مملات من الخارج حسب اكل اقتسام الغنيمه اللي صارت، ونحبوا دستور تونسي لا متاع بريمر لا متاع الجماعه اللي جاوا تعرفوهم انتوما. اليوم احنا الحزب الدستوري الحر الحزب الوحيد في البلاد اللي عنده مشروع دستور يقدم رؤيه سياسيه واقتصاديه واجتماعيه بديله لما يجري. نعطيك انا مثال صغير بركة. الرؤية السياسية واضحة، نظام الحكم اللي نقترحوه أنه هو النظام الرئاسي المعدل اللي يرجع هيبة الدولة ويرجع رئيس الجمهورية. معدل معناها ماهوش رئاسي بمعنى تاع التوانسه يعطيونا نظام رئاسي. ما فما بين نظام برلماني. علاش هالبين بين البدعه التونسيه؟ علاش؟ على خاطر البين بين انك تاخذ اليات من هنا وتاخذ اليات من هنا باش تضمن عدم التغول. خاطر انت كي تعمل نظام رئاسي بالمفهوم رئاسي فقط ربما يؤدي انه ما تكونش فيه اليات كفيله نتاع رقابه ونتاع ضمان نظام ديمقراطي. احنا ايش نعملوا؟ نشدوا العصام الوسط. عندك رئيس جمهورية، هل يعقل انه دولة وميزانية ويزي وبرنامج ودنيا الشعب الكل هبط 1,300,000 ولا 1,700,000 هبطوا باش يصوتوا رئيس جمهورية لشخصه وبرنامجه اللي قدمه لهم. بعد ما يصوتوا له يقول لهم سامحوني يا جماعة لا نجم ندخل لا في اقتصاد لا في امور اجتماعية لا في شيء، حد شوية الامن القومي ونمشي للخارج نمثلكم. معقولة هذه؟ ورئيس الحكومة اللي ما انتخبوا حد وما صادق عليه حد وما يعرفوا حد يتحكم في البلاد الكل. هذا نظام سياسي متوازن؟ يجيش اليوم لو كنت تحب تعمل العكس. احنا ليه؟ احنا باش نعملوا ترجع الصلاحيات للرئيس. صلاحيات الرئيس مع حكومة تركيبتها لا تخضع لمصادقة مجلس نواب الشعب. ما تخضعش المحاصة. الرئيس وقت اختاروه الناس اختاروه باش يعمل برنامجه، هو مسؤول على تطبيق برنامجه. يجيب الحكومة. وين المعدل في أنه البرلمان عنده آليات الرقابة الكفيلة بمراقبة الحكومة. الحكومة ما ترجعش رئيس الجمهورية فقط، ترجع للبرلمان اللي عنده لوائح اللوم وعندك الصلاحيات الأكثر لرئيس الحكومة الوزير الأول. دستوركم هذا حاضر؟ هذا حاذر ومطبوع ومحطوط وفيه. أنا أعطيك حاجة، الناس الكل اليوم تعرف اللي المجلس الاقتصادي والاجتماعي كي تم تنحيته خسارة للبلاد. وذاك علاش ولات قوانين مالية تتعدى عن طريق هواة وتتعدى من غير ما يقع دراستها وطبخها كما يجب. احنا في مشروع دستورنا مقترحين انه تكون فما المجلس الاقتصادي والاجتماعي والتنمية المستدامة. كيف الثقافة الناس الكل قاعدة تلوم تهميش الثقافة، احنا مقترحين هيئة وطنية لدعم الثقافة والابداع والمحافظة على الموروث الحضاري. الهيكا وهيئة الانتخابات وهيئة حقوق الإنسان ما تخليناش عليهم كهيئات مستقلة باش ما يقولوش باش ترجعونا للداخلية تعمل الانتخابات، لكن مش بالقانون الفضفاض اللي توا عاملينه اللي الهيكا تسكت على الفضايح اللي قاعدة توا تتبث والكلام البذيء والسوقي والمراودة والمحاولة التحرشات اللي قاعدين نراو فيها في التلفز وتسكت عليها وتمشي تحاسب ربما حاجات أخرى اللي هي أقل خطورة. يعني احنا اليوم عاملين رؤية مستقبلية واضحة. أول نقطة من النقاط اللي باش تخلينا ندخلوا لهذه الصلاحيات والإصلاحات هي تغيير النظام السياسي، وهي انه نتخلصوا من منظومه الحكم هذه اللي شتت مواقع القرار وخلت ال 12 مليون تونسي مرهونين في يد 109 نائب تتقاذفهم الاموال. طيب. او الطموحات او الوعود او شراء الذمم. ما ينجم ينجح برنامج كامل كما هكا، خاصه انه مرتكز على نقطه تغيير النظام بالدستور الجديد الا باغلبيه مريحه، سينو ماكش باش تعديو حتى شيء. طبعا. وغدوه كان تربحوا 4-5 بلايص نقول باقصى
اقصى تقدير 20 كرسي بربي. من البرلمان. كان توصلوا لهذوما ما تنجموا توعدوا بحد شيء في الاخر، وتجيو كما الاحزاب الاخرين الصغيره اللي موجوده اليوم في البرلمان وتقولوا احنا اغلبيه معارضه، اقليه معارضه، وهانا نعيطوا ونصيحوا الغدوه الصباح ما يسمعنا حد ونقعدوا في نفس الدوامه. لهنا مسؤوليه الشعب التونسي، ولهنا مسؤولية النخب التونسية اللي مش مسيسة. أنا اليوم نحمل المسؤولية للفنانين وللرياضيين وللأدباء وللناس الكل، حتى اللي ما هيش في السياسة. راو مصير بلادكم بيديكم انتوما، والشعب التونسي زاد يتحمل المسؤولية في اختياره في الصندوق متاع 2019، لأنه احنا قاعدين اليوم نحاربوا. شو ردك عبير موسي على الناس اللي توصف عبير موسي بالسيسي صغير جاي لمصر، من مصر لتونس؟ يقولوا اللي يحبوا لا بالحق معناتها انت يصفوك اليوم بسيسي تونس. اي شنو المشكل؟ معناتها شنو رايك؟ اذا كان الناس اللي يشوفوا عبير موسي هي السيسي اللي ممكن يجي لتونس. السيسي انا ما ندخلش في الشؤون الداخليه للدول، صاروا اختاروا على روحهم امورهم. انا نعطيك توصيف مقارنه لا اكثر. اذا كان السيسي خدم بلاده وحفظ امن بلاده، مش اذا كان انت تراه خدم بلاده. لا انا مانيش مخوله باش نتدخل في الشؤون الداخليه للشعب المصري، نحترمه. لكن اذا كان الشخص هذايا احظى بثقه المصريين واليوم قاعد يخدم ويجيب في نتائج طيبه، ربي يعينه. اليوم احنا في حاجه في تونس القيادي واللي حزب سياسي وطني يخدم بلاده بقطع النظر على الاجندات الدوليه والانخراط فيها. ولكن تونس ليست بمعزل عن تونس ليست بمعزل عن ما تسميه السياسات الخارجيه والتخطيطات نتاع الدول. شنو المشكل معاك؟ انت وينك من هذا الكل؟ ويني اني نحفظ كرامة تونس وسيادة تونس. احنا تونس على مدى دولة الاستقلال كانت رائدة في السياسة الخارجية، وذي بشهادة سفراء العالم الكل. يقول لك احنا في المسائل المفصلية نستناو سفير تونس يقول باش ناخذوا مواقفنا. اذا عمرها ما كانت تونس منغلقة خارجيا، وعمرها ما كانت تونس منزويه ولا كانت عندها عداء للخارج. احنا باش نواصلوا فيها السياسه البورقيبيه هذه، لكن فما فرق ما بين التعامل مع الخارج بنديه وفي اطار الاحترام ولتحقيق مصالح ومكاسب الشعب التونسي والذود على السياده الوطنيه، فرق ما بين ولينا احنا صناع عند الخارج والمؤسسات الماليه. واليوم برا امشي حل الوثائق اللي وقع تقديمها في وقت معين على تدخل البرلمان البريطاني في تونس. اذا كان العداله الانتقاليه اليوم، انا اعطيك انا مثال. اذا كان العداله الانتقاليه اليوم رب عذر اقبح من ذنب، قال لك شي يهمكم فينا ماناش باش ناخذوا من ميزانيه الدوله، راهو الدول باش تصب لنا فلوس، ويخرجوا حقوقيين وسياسيين يروجوا للفكره هذه بكل اريحيه، فعلى الدنيا السلام. بأي حق مواطن تونسي مد يده لدولة أجنبية ياخذ عندها فلوس؟ وقال شنو باش تعوضوا على نضالاته الداخلية هذه؟ عند شكون تجد وعند شكون تتقبل؟ راهو اليوم فما معارك. تركز على نقاط الضعف عند الاخرين باش تحاول تقوي روحك، ولكن نقاط ضعف الحزب الدستوري الحر وخاصة رئيسته عبير موسي هو مرة أخرى النظام السابق اللي الفو با اوبلي قامت عليه ثوره. النظام نتاع بن علي قامت عليه الاجنده اللي حكينا عليها توا. انت ترى ولكن في نهايه الامر حتى ولو اجندات لكن جا الشعب في نهايه الامر مطمئن مرتاح شيخ ما كانش يخرج الشوارع. ماهوش الشعب، ما كانش يعلن الدجاج. خرجت انا خرجت عبير مثل الشعب زهير جزء من الشعب. كان رجعني شي خاين. انا زاد خلينا نعطيك هنا حاجه. انا من الناس اللي قلت لبن علي ديجاج، برشا ناس كيفي انا قالوا بن علي ديجاج. شوف يا زهير، لانه وصل الى مرحله ايضا من الفساد ومن الانحطاط ومن الدكتاتوريه. واضح الفكره واضحه. خليني نجاوبك لهنا. كان جاو انت شوف مظاهره 14 جانفي اللي يدعي والناس ان هي خرجت النظام. شوف قداش عندك اليوم بعد 2011 قداش صارت من مظاهره ضخمه في البلاد، قداش صار من اعتصام ضخم في البلاد، قداش صار من اضراب ضخم في البلاد، قداش صار من نسب نتاع تجويع ونتاع تفقير ونتاع قله نمو وقله تشغيل في البلاد. كان جات ثوره قامت توا، اما هي ماهيش ثوره، هي فما عدد من الناس خرجوا كل واحد بشنو اقنعوه وغروا بهم وقالوا لهم اخرجوا معانا. من المغرر بهم. علاش لا؟ انت خرجت انت خرجت تدافع على الحقوق السياسيه ولا الانفتاح السياسي وحريه الاعلام وايضا على الفساد وايضا لكن هذا ما يعنيش انه اللي صار ثوره. خاطر كان جات صارت ثوره، راك اليوم انت ماكش مطالب انه اليوم باش تتحاسب على هذه ولا هذه ولا هذه. كما جاتش
فما ثوره راهي عبير موسي ما تنجمش تقول الكلام هذا الكل في حضره الدكتاتور السابق. لا مش صحيح. لا مش صحيح. لك ما كنتش تنجم تقول برشا كلام اللي تقوله توا. مش صحيح وماهيش تعله. انت مش عملت الديمقراطيه باش تعملها على قياسك انت وقال شنو انت تتكلم وانا لا. هو اللي يعمل حاجه معناها يتحمل تبعاتها. اليوم اللي احنا فيه فوضى ماهيش ديمقراطيه، خاطر كان جد ديمقراطيه راه وقت اللي يتقدم. ايش معنى ديمقراطيه؟ فما مؤسسات. اخر جمله ديمقراطيه وقت اللي راسل رئيس حكومه يجاوبني. ديمقراطيه وقت اللي نمشي للقضاء يحل الملفات بكل موضوعيه ويتحرى فيها بالجديه المطلوبه. كان جد فما ديمقراطيه. لا عندك 8 سنين انت توا في الفوضى الخلاقه اللي هما منصوص عليها في اجندتهم. اليوم المطلوب وهو برنامجنا احنا نلخصهولك في كلمتين ونوفيه. برنامجنا اننا نرسي ديمقراطيه حقيقيه مسؤوله مع دوله قويه مهابه بين الدول وترعى مصالح ابنائها وتوكلهم وتشربهم وتخليهم يتكلموا ويحكيوا في نفس الوقت. اكيد في ما تقايضونيش. لا ما تقايضونيش ديمقراطيه مقابل اللي انا نجوع. لا انا نحبك تاكل وتتكلم، مش تجوع وتتكلم والا تاكل وما تتكلمش. لا المعادله نتاعنا في الحزب الدستوري الحر انك تاكل وتتكلم. نعتذر منك لضيق الوقت، نعرف اللي برشا حديث مازال ينجم يتقال، ما تجي بحذنا مره اخرى. برشا ناس قالوا هيا ابوني في جوهر اف ام. توتفاسون احنا راهو الناس الكل مرحب بهم في اطار الحوار وفي اطار النقاش وفي اطار الاحترام في حريه التعبير اللي على الاقل ربحناها من الثوره مش من المغرر بهم اللي تقول عليها عبير موسي. قبل غدوه التاريخ يسجل في حلقه جديده غدوه موعدنا.